السلام عليكم، كيف نتوما؟ كنتمنى تكونوا مزيانين. معكم حنان، مساعده صيدلانيه. اليوم جيت نشارك معكم بعض العلاجات اللي كتكون ديال السعال بالنسبه للناس اللي عندهم الضيقه او الربو. شني هما بعض السيرويات اللي خصهم يستعملوا، وبعض السيرويات اللي ما خصهمش يستعملوها حيث كتزيد تمرضهم وتسبب لهم في ضيق تنفس. قبل ما ندخلوا في التفاصيل ديال الفيديو، كنبغي نقول لكم اللي كيشوف هاد القناه اول مره ما ينساش يشترك معنا ويضغط على زر الجرس باش يتوصل كل جديد. اذا كنعرفوا ان الناس اللي مراتين بالضيقه اولا بالحساسيه اولا بالربو كتجيلهم واحد السعله اللي كتكون قاصحه، خصوصا في فصل الشتاء. وهنايا كيمشيو نيشان الصيدليه باش يشريو السيرو اولا الخرابي بحال اللي كنسميوها هنايا في طنجة. اللي خصهم يعرفوا انهم خصهم يكونوا عارفين انهم ما يقدروش ياخذوا السيرويات اللي كتكون فيهم الاعشاب اولا مواد طبيعيه. علاش؟ لان هاد السيرويات هادو كيقدروا يزيدوا يهيجوا لهم ديك الضيقه، ويقدروا يخنقوهم الله يحفظ. وفي عوض ما يداويوهم كيقدروا يزيدوا يتسبوا لهم في، كيغلقوا لهم ديك الشرايين. وهنايا لا قدر الله يقدروا يتخنقوا ويوصلوا حتى لوبيتال الله يحفظ. اذا كنبغي نقول اي واحد مريض بالضيقه اولا بالربو مني غيمشي لا فارماسي اولا الصيدليه باش يشري السيرو، يقول لهم عافاكم انا اول حاجه مريض بالضيقه اولا بالربو، باش هنايا الفارماسيان اولا المساعد ديال الصيدلي كيعرف شني غيعطيلو. فمثلا بحال هذا ابيكسول سيرو، هذا ممنوع اننا نعطيوه للناس اللي عندهم الربو والضيقه. علاش؟ حيت هو اولا معدل من الاعشاب، مجموعه ديال الاعشاب والعسل، فهنايا غيقدر لا قدر الله يخنقو ويزيد يهيجلو ديك السعله. وهنايا هو ما يكونش عارف، وفي نفس الوقت الصيدلي ما يكونش حتى هو عارف. فدائما نتفاداو هاد النوع هذا من السيرويات باش نعالجوا بهم السعال بالنسبه للناس اللي عندهم الضيقه او الربو او حتى الحساسيه. اذا قلنا هذا لا، هذا حتى هو لا، وحتى الاطفال اللي كيكونوا عندهم الضيقه والحساسيه حتى هذا لا، ممنوع على الناس اللي عندهم الربو او الضيقه. وحتى هذا لا. اذا العلاجات اللي يقدروا يستعملوا الناس اللي عندهم السعال ديال الربو اولا ديال الحساسيه الضيقه دلكم بهذا، يقدروا يعملوا هذا ما يخنقهم ما والو. فهو اول حاجه ما معدلش بمواد اللي كتكون بحال الاعشاب، ما فيش الاعشاب، فهو صالح للناس الكبارين وحتى الاطفال ابتداء من عامين. فبالنسبه للناس اللي كبارين كيعملوا 15 مليلتر في النهار، من 3 حتى 5 مرات في النهار بعد الوجبات، ويستعملوه لمده اسبوع. اما بالنسبه للاطفال فكيعملوا غير 5 ديال المليلتر، 3 حتى 5 المرات في النهار، حتى هما لمده اسبوع. الثمن ديالو 28 درهم في الصيدليات. ها هو ستودال. ثاني حاجه هي هاد توبليكسيل، هذا حتى هو صالح للناس اللي عندهم السعال المتهيج او الربو او الضيقه، كيستعمل ابتداء من عامين، وايضا الكبار، الناس كبار. فهو كيصلح للسعال اللي كيكون متهيج. توبليكسيل الثمن ديالو 15 درهم فاصله شي 70، 15 درهم و70. اذا ها هو هذا حتى هو
ما كاين حتى شي اشكال بالنسبه اللي عندهم الناس اللي عندهم الحساسيه او الضيقه، يعني السعال ديال الحساسيه والضيقه. ثاني حاجه هو هادو لي كاربوسيستين كاملين صالحين بالنسبه للناس اللي عندهم الربو والضيقه. هذا برونكوسيست، الثمن ديالو 20 درهم فاصلة 40. وحتى هذا لا ميم شوز فيه الكاربوسيستين. بالنسبه لي زادولت، وفيه حتى ديال لي زونفون. الثمن ديالو 30 درهم 31 درهم فاصلة 20. غادي نجيو لهذا، حتى هذا برونكو ميدي برونك عفوا، حتى هو صالح للناس اللي عندهم الحساسيه والضيقه. مهم اون جينيرال لي كاربوسيستين كاملين صالحين. عقلوا على هاد لا موليكول هذه كاربوسيستين. وفيها حتى ديال الاطفال ميدي برونك اونفون، الثمن ديالو 16 درهم فاصلة 40. وكاين حتى هذا ميكوسيل، حتى هو مزيان بزاف الناس اللي كيعانيو من ديك السعله اللي كتكون قاصحه مجهده ديال الربو. الثمن ديالو 19 دراهم فاصلة 40. كاين فيه ديال لي زادولت، هذا ديال لي زادولت، وكاين حتى ديال لي زونفون. وهذا حتى هو لا ميم شوز كاربوسيستين ديال الناس كبارين. الثمن ديالو 30 درهم. وحتى هذا ريناتيول كاربوسيستين ديال لي زونفون ابتداء من عامين، كيحيد ديك السعال اللي كيكون متهيج والبلعوم. 18 دراهم فاصلة 50. باقي هذا ديال لاكوديين، حتى هو صالح السعال اللي كيكون ناشف ومتهيج، يعني ديك السعال اللي كيبقى بنادم يسعل حتى كيكون عليه نيجيف الله يحفظ. كيعمل 19 دراهم فاصلة 20. يوكاليبتي. اذا كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى ان شاء الله يكون عجبكم هذا الفيديو هذا. وما تنسوش انكم دائما قبل ما اذا كان عندكم شي مرض قبل ما تاخذوا اي دواء يكون عندكم واحد المعلومات عليه، وتكون عندكم واحد الثقافه ديال الدواء. وما تنسوش تشتركوا معايا في القناه ديالي، وكيفرحوني الاشتراكات ديالكم بزاف. شكرا والى اللقاء.